خاب شنو حتى نعال ما عندي، كلش هيك وما عندي فلوس. شلون هسه؟ بلكت الله يجي واحد منا منا يجيب لي نعال. اكيد كله من الخالة انا بطل بسرعة يشيله. والله ما ادري، مشكلة هاي. الله استغفر الله استغفر. والله اعطيني ذاك الفقير، خليني اشتري العاب واكسب راسي حق العاب. وعليكم خالي. وعليكم السلام. شنو ما عندك العاب؟ اي والله، حتى شوف طالب. خليني اروح اشتري العاب واكسب راسي حق العاب. الله يا خالي. والله يا ايش فيها؟ ها بصدق كذب هذا، بس لا صدق راح يجيب لي هذا وانا اكذب علي، اريد اسوي هاي اللعبة انا. والله خطيه الفقر، حسب انا اجيب لي العاب، اروح ادور اثنين طالع من الشارع واحطهم هنا بالكرتون. اليوم لا حسن جاري، ما مهدي جاري، هذول عندهم خطين، عندهم شغل. هذول ليش ما جو؟ انا مو صاحبهم من زمان وياهم قصار وضربي، بس خل بس صحبتنا وياهم. لا ادريس. هلا، شلونك؟ الحمد لله. الله يحفظك. أو تدري يوم شنو؟ لقيت فقير نفس بصالة، لقيت التلفون ما عاد لك العربي، شوف جبت له شوف. مشينا لك. يلا مشينا جينا لك. جينا. شنو وينه؟ شو ما جاب يعني؟ وعليكم السلام. اي هلا، شنو والله؟ اهلا عاد بالعراق. تضحك علي؟ لا ابوك لا امك. والله الوقت هذولي، بس يلا وانا اضحك عليهم. بس ما صارت اللوات جايبوا لي طالع. اخوي ايش بك باين؟ يا ضايد، ابغى ارجع يلعب بالبطاله، وجاني واحد قال ها شنو تريد لك الان ما ادري شنو؟ قلت له اي والله اريد الان. شو هذا راح جاب لي هاي الكرتونه هو وصاحبه، اللي هاك هذا حذاء جبت لك اياه. شو انا اذا امتحنا قال لك يا طالع. ها واركضت وراهم يضحكون علي. استاذ شو اسوي لي؟ هسه بس صادق الناس كلها ضحكت علي. شو اسوي لي؟ اضحك علي. اي اروح اجيب علاقة احط راسي واضحك. اي والله. يا اخويا في ملا انا اترخص. يلا روح الله يعافيك. يا اخي ملا. أم الله. بالك على نفسك. الله يعافينا امان. هذا المخبل، خلينا نغطيه وخنقه وامشي. لا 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 واقف. ايه لا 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 واقف. شو غطاني؟ ايش فيها هاي العالم؟ صدق كذب. ايه. ايه ما دام هذا لا خلنا نروح ليه.